متفائل ومش سائل في شيء ناقص. أنا الفاهم أنا الواعي وطول الوقت أنا حاسس بإني رقم صحيح في معادلة الدنيا. ولو حاجة راحت منك أكيد عندك حاجات تانية وتستاهل عشانها تعيش. وبسمع صوت بيدخل قلبي زي النور، بيطرح غنوة جوايا فبندرنها. مفيش بيني وبين أحلامي سد وسور، حياتي لوحة بإيديا بلونها. أنا اللي بإيدي بلمس نجم عالي بعيد، وقمر الحب بينور لياليا. وكل ما حلمي يخلص يجي حلم جديد. وبكرة أنا شايفه أجمل بكرة في عينيا. بعيش الدنيا متفائل ومش سائل في شيء ناقص. أنا الفاهم أنا الواعي وطول الوقت أنا حاسس بإني رقم صحيح في معادلة الدنيا. ولو حاجة راحت منك أكيد عندك حاجات تانية وتستاهل عشانها تعيش. وحالفين إننا هنكمل المشوار، مفيش ولا لحظة في حياتنا لفوتها. وهي الدنيا إيه الليل وبعده نهار، وسهل وصعب هو ده سر متعتها. ولو حاجة راحت منك أكيد عندك حاجات تانية وتستاهل عشانها تعيش. ما شاء الله. جدع، اخبارك ايه في الدنيا؟ الحمد لله. انت بتقولي الاولاد بتاعتك اسمها واحد صحيح. انت حاسه ان في عندك مشكله في الحياه؟ لا، وانا مش حاسه ان انا عندي مشكله، لان انا باختصار انا عندي اعاقه بصريه، بس انا الحمد لله راضيه بربنا بدوري. وفي ناس كتير اسوأ مني، بس انا الحمد لله على كل حال راضيه بكل حاجه الحمد لله. وانا صغيره ما شفتيش حاجه خالص اول ما اتولدتي؟ لا، هو انا بشوف بس بسيط. بتعرفي الالوان؟ بعرف الالوان. التيشيرت اللي هي لابسه ايه؟ اللي انا لابسه لونه بامبا. بامبا؟ وش انا والله ما اعرف لونه ايه، هم جابوني وش. انت ايه الحاجات اللي في المناخ او اللي في البيئه ممكن تعوقك يوميا؟ ان الناس بتأثر على المناخ، ان هم بيرموا حاجات على طول، مخلفات في النيل، بيرموا حاجات في الشارع. ده طبعا بيأثر كتير، بيرموا حاجات تضرنا. ودي طبعا حاجة بتأثر على المناخ، بتأثر علينا برضه. انت وانت ماشيه في الشارع ارتفاع الرصيف بيأثر عليك وانت ماشيه؟ لا. الزحمه المروريه بتأثر عليكي؟ هو انا مش بمشي في الزحمة دايما، مش على طول. انت مش في حته ضيقه. بابا عامله ايه معاكي؟ الحمد لله. صاحبتك الصديقه صح؟ بصراحة علاقتي بيها زي اختي الكبيرة بصراحة. الله، بالنسبه لها صاحبه كبيره وهي أنا عندي ممكن أقول جزء من أغنية اسمها ست الحباب يا حبيبي.
ست الحبايب يا حبيبة وأغلى من روحي ودمي يا حنينة وكل كتيبة يا ربي خليكي يا أمي يا ربي خليكي يا أمي يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة يا حبيبة وحبيبة. فريق كده او كبار اسمه عصافير الجنه الجنه. هل تسمحي لنا انك انت تنضمي للفريق بتاعنا؟ اوكي خلاص يا دكتور العقد هيتكتب النهارده. هيورجينا ولسه لنا لقاء معاكي تاني هتفتكري وهتذاكري عشان معانا منافسه كبيره قوي من رحمه بتسمعي رحمه كمان شويه وبتنام بالظبط. قاعده على لا لسه شويه رحمه. هي قاعده على قلبها واحده يا سمعتي اوكي؟ نسمع الحقيقه كبيره قوي كده. يعني اعتقد ان انت لو رجعنا زمان لزمن الراديو او كنت مشغول في المطبخ او بعمل حاجه في المكتب وسمعت صوت جانا الجميل ده هيرجعني لزمن الفن الجميل زمن نجاة وميادة الحناوي ووردة وحتى الزمن الموجود دلوقتي أصالة وسميرة سعيد وأنغام. واعتقد ان هي ممكن تنافس بصوتها وبالكاريزما اللي هي فيها وممكن تطلع على المسرح من غير ما حد يعرف ان هي ضعيفة بصر.